بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، في حلقة النهاردة هنكمل كلامنا على موضوع الكبد الدهني اللي اتكلمنا عليه في الحلقة اللي فاتت، وشفنا ازاي ان احنا ممكن نعالج الكبد الدهني ويحصل شفاء تام منه، شفاء نهائي منه بدون اي ادوية خالص، بان الواحد يعمل رجيم يخس فيه حوالي 8% من وزنه في مدة يعني حوالي شهرين، وبعد كده يمشي على أكل يعني ما فيهوش كربوهيدرات وما فيهوش نشويات ولا سكريات ولا الكلام ده، يقلل الحاجات دي خالص أو يمنعها تماما، ويزود البروتين في الأكل. مش بس يقلل من الكربوهيدرات، لا، يزود البروتينات واللحوم والحاجات دي في الأكل. والناس اللي مشت على الكلام ده قعدت حوالي سنتين وشفيت تماما بنسبة 90% من البشر اللي جربوا عليها الكلام ده شفيت تماما، واللي ما شوفيش تماما حوالي 10% نقصت عنده الكبد الدهني تماما. واحنا قلنا في الحلقة اللي فاتت ان في بعض الناس ممكن ما تقدرش تمشي على الرجيم دوت وتفضل محافظة على وزنها بعد كده، ممكن ترجع تلخبط في الاكل وترجع وزنها يزيد، او ان هي عندها حاجة تمنعها من الاكثار من البروتينات على طول، زي الناس اللي عندهم من نقرس ما يقدرش ياكل لحوم وبروتينات بصفة مستمرة وصفة طويلة. فقلنا في الحلقة الجاية دي احنا هنبدأ بأدوية على الكلام ده. وبالمناسبة أنا طبقت الكلام ده على نفسي لما عملت الحلقة اللي فاتت، طبقت الكلام ده على نفسي لأن وزني كان زايد شوية، يعني أنا مش مليان ولا حاجة، أنا كنت تخين زمان قوي، ولكن أنا خسست نفسي كتير، ولكن برضو كان في زيادة. أنا طبقت الكلام ده على نفسي، منعت النشويات خالص كلها تماما، وبدأت أزود في اللحوم. خسيت في حوالي أسبوع واحد خسيت 4 كيلو جرام. فانت ممكن لو بس وقفت النشويات وبدأت تأكل بروتينات وخضروات والكلام ده هتخس كتير جدا، وهتبدأ ان انت من غير ما تعمل اشعة ولا تعمل حاجة هتلاقي الكبد الدهني عندك بيقل. احنا قلنا ان الكبد ده غير معد تماما لتخزين الدهون، وربنا مش عامله وظيفته للكلام ده. الكبد بيعمل آلاف الوظائف، والدهون دي بتعطله تماما. ولو بلغت نسبة الدهون في الكبد 5% بس من وزنه، الكبد بيخش في كبد دهني ويبدأ يفقد وظائفه، والانزيمات بتاعة الكبد تعلى، ويبدأ انت تحصل مشاكل في الكبد، تخش بقى في مناعة انسولين زي ما قلنا، وممكن تؤدي الى سكر من النوع الثاني. والاخطر من كده ان اذا استمر الكبد الدهني فترة طويلة بيؤدي الى تندبات في الكبد، ودي بتؤدي الى تليف، وده بيؤدي في الاخر الى سرطان الكبد. وكل ده بيحصل وانت ما بتشعرش بيه غير لما في الاخر خالص يلاقوا ان يعني اما لو حل الانزيمات عالية لما يكون الكبد باظ خالص، او يلاقوا عينيه صفرة، ان الصفرة عليت عنده، ويبدا بعد كده يروح للدكاتره ويبدا يعني رحله من المعاناه، لان الموضوع بيكون اتاخر خالص. فكل واحد وزنه زايد دلوقتي تاكد تماما بنسبه 99% انت عندك كبد دهني، فلازم تبدا الحل الموضوع ده. واي حد عنده السكر بنسبه 99% عندك كبد دهني. الناس اللي هي بقى رفيعه اللي وزنها كويس دي اللي ممكن تروح تعمل اشعه على الكبد، تمام، اشعه رنين مغناطيسي على الكبد وتشوف فيه دهون ولا لا، لان ممكن الرفيع ده يعني غالبا ما عندوش دهون، لكن بعضهم عنده دهون اللي احنا قلنا ان بيبقى رفيع ما عندوش دهون ظاهريه، لكن بيبقى عنده دهون حشويه، دهون جوه الاحشاء عنده جوه، ودي ممكن تؤدي الى ترسب برضه للدهون في الكبد، ويبقى عنده كبد برضه دهني وما هواش حاسس، يقول لك انا سليم، ده انا رفيع وما عنديش اي حاجه. عشان ما نطولش عليكم، حلقة النهاردة احنا قلنا هنتكلم فيها على الأدوية، وهنقسم، لأن حلقة النهاردة مهمة جدا وجايز تكون طويلة. هنقسم الأدوية والعلاجات إلى قسمين. قسم هقوله بسرعة اللي هو الدكاترة، انت لو رحت وتشخصت كبد دهني الدكتور هيكتب لك الحاجات دي، او هيكتب لك جزء كبير منها تمشي عليه. الجزء الثاني بقى هنروح يعني الدنمارك، ونروح كوبنهاجن، جامعة كوبنهاجن وشركة كبيرة جدا اسمها نوفو نورديسك، وجمعية الجمعية بتاعت الاندوكراين اللي هي بتاعت الغدد الصماء، ونشوف عندهم ايه جديد اللي لسه يعني معظم الناس ما تعرفش عنه في علاج الكبد الدهني. تمام. فالجزء الاول اللي احنا بنقول عليه ده علاج الكبد الدهني، الدكاتره بتمشي معاك بفيتامينز، لازم تاخد فيتامين اسمه فيتامين ه.
فيتامين اي بالانجليزي، فيتامين اي او فيتامين ه بالعربي، بتاخد على الاقل في اليوم 400 مللي جرام كبسوله. 400 مللي جرام دي بتبقى كبسوله فيها زيت كده، او في منها كبسولات كمان 1 جرام، ومتوفر في كل الدول يعني العربيه كلها. فيتامين اي ده لازم تاخده كل يوم، ده بيقلل نسبة الدهون الثلاثية والدهون عموما والكوليسترول اللي بيترسب في الجسم. ومعروف ان فيتامين اي له فوائد صحية جدا لانه مضاد للأكسدة وحاجة يعني لازم كل واحد، وبينشط الخصوبة ويعني حاجات كتيرة جدا، فيعني عاوز يعني كلام كتير لوحده. ففيتامين ه ده بيتاخد يوميا عشان يقلل نسبة الدهون. كمان بيدوا معاه اوميجا 3 اوميجا 3 اللي هو زيت السمك، ده بيبقى فيه كبسولات كده، كبسولة زيتية برضو بتتاخد كبسولة كل يوم، ساعات يدوا 2 لغاية الدهون برضو ما تقل. كمان بيدوا دكاترة كتير اما بيكون بقى دخل في مناعة انسولين بيدوا جلوكوفاج او اسمه ميتفورمين، مع في بعض الدول المادة الفعالة اسمها ميتفورمين موجود تحت اسم تجاري جلوكوفاج، وعندنا في مصر في له اسم كمان اسمه سيدوفاج. بيدوا جرعة بسيطة من الجلوكوفاج والسيدوفاج حوالي 500 مللي جرام، ودي جرعة قليلة بالنسبة للجلوكوفاج، قرص واحد يعني في اليوم. في بعض الدكاترة بتدي أكتر من قرص، أو بتدي الجلوكوفاج الواحد جرام بتديه في المريض اللي هو يعني بقى عنده مناعة انسولين، تمام، او وزنه زايد. يعني هو لان هو اصلا مفيد للصحه، واحنا اتكلمنا عنه في حلقه قلنا يعني ان هو يعني من احسن الحاجات للحفاظ على الشباب ومقاومه الشيخوخه. وارجع للحلقه دي تعرف فوائد كتير، وفي حلقات قبل كده عملتها عن الجلوكوفاج، حاجه يعني وهميه، ويعني اي حد يقدر يستخدمه حتى عشان يخس، عشان يعني يقلل الدهون او الكلام ده. بعض الدكاترة كمان بتضيف حاجة اسمها الستاتينز، اللي هي دي مركبات، دي أدوية، ودي لازم الدكتور بقى يكتبها لك، ما تنفعش تروح تاخدها كده من نفسك. اسمها الستاتينز زي الأطور والروزوفاستاتين والحاجات دي كلها. الحاجات دي دكتور يكتبها لك لأن لها جرعة على حسب نسبة الدهون اللي عندك، جرعتها تتحدد علشان تقلل الدهون. يبقى دلوقتي كمراجعة بقى على الأدوية اللي بتتاخد أو المكملات الغذائية اللي بتتاخد في حالة الكبد الدهني واللي الدكاترة بتكتبها، بتدي فيتامين إي، بتدي أوميجا 3، ودي مكملات غذائية وفيتامينات، بيدوا جلوكوفاج، بيدوا أحيانا الستاتينز ديت إيه، أدوية كتيرة حوالي 5 أدوية في الصيدليات بيدوهم علشان يقللوا الدهون. طيب هل الحاجات دي بتجيب نتيجة بنسبة 100%؟ أقول لك لا، مش مضمون نتيجتها خالص، وخصوصا إذا أنت ما قللتش وزنك وما خفضتش وزنك ومشيت على الرجيم وعملت زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت. لازم تعمل رجيم وتخسس وزنك وتزود اللحوم. حتى لو ما زودتش اللحوم لازم تخسس وزنك وتمشي على الحاجات ده عشان تدي نتيجة أحسن. طيب إيه بقى الجديد النهاردة؟ وركز معايا بقى من هنا، علشان هنا جديد، سواء كنت مريض أو سواء كنت زميل ليا طبيب. هنا هنقول حاجات جديدة جدا وأدوية متوفرة في السوق، وممكن الدكتور يكتبها لك. فرجاء بس أنا لما أقولها أنت بس ما تاخدهاش من نفسك، أنت كده كده هتروح تسأل الصيدلي عنها، تروح للدكتور، هتعمل أشعة، هتعمل تحاليل، هتعرف أنت عندك دهن كبدي. ما تاخدش الحاجات دي إلا بوصفة طبية، لأن يعني هي دواء، ما ينفعش ان احنا ناخد دواء كده من غير ما نطمن من الدكتور ان حالتنا تستدعي. ولكن المعلومه جديده، وانا بقولها كمان لزمايلي الاطباء، ابحاث جديده منشوره. تعالوا بينا بقى نطلع على الدنمارك، الدوله المتقدمه العالم الاول اللي بيقولوا عليها انها من اسعد، يعني الناس اللي فيها من اسعد البشر، ومع ذلك عندهم كبد دهني، عندهم طبعا يعني سمان وتخان كلهم. الدنمارك في العاصمة كوبنهاجن، جامعة كبيرة جدا اسمها جامعة كوبنهاجن في كلية الطب. هنشوف هم عملوا ايه. هنشوف بس 2 من العلماء هجيب اسمهم دلوقتي، هم باحثات وليسوا باحثين، 2 من الستات الباحثات الكبار، واحدة منهم أستاذ مساعد في جامعة كوبنهاجن في كلية الطب، والتانية أستاذ كبير بيشتغل في شركة اسمها نوفو نورديسك دي اللي بتعمل معظم الانسولينات اللي تسمع عنها، وبتعمل حاجات كتير قوي. الجماعة دول، الست اسمها قدامي ايه بقى، اسمها برنيلا تيفيدين نيبورج. اساميهم في الدنمارك صعبة قوي، يعني انا كنت مفكر اسامي الصينيين بس اللي صعبة، طلعت اساميهم كمان صعبة. برنيلا تيفدين
نيبورج دي تخصصها اصلا كبد دهني، شغلتها في الحياه الكبد الدهني والدهون اللي على الكبد. خدت فيها ماجستير وخدت فيها دكتوراه وبتكمل عليها ابحاث، يعني تقريبا محدش يقدر يراجع وراها في موضوع الكبد الدهني. كمان معاها دي استاذه كبيره جدا بس شغاله في شركه ادويه، شركه اسمها نوفو نورديسك، والدكتوره دي اسمها بيدا رولين. بيدا رولين شركه نوفو نورديسك، ودي تخصصها امراض السكر، والسكر من النوع الثاني والسكر من النوع الاول والانسولينات والدهون والكلام ده. جم حبوا يشوفوا بقى تاثير دواء موجود عندنا في الصيدليه على موضوع الكبد الدهني. الدواء ده قبل ما اقول لك اسمه، هو دواء من ادويه السكر، بس هل هو للسكر؟ لا، ده دواء للتخسيس. الدواء ده بيتاخد للتخسيس، يعني معظم كمان اللي بيستخدموه علشان التخسيس. الدواء ده اول الشركه ما اخترعته كانت مخترعاه عشان يبقى دواء امن وظريف وحلو للسكر، فاكتشفوا ان هو كمان بيخسس الجسم، بيسد النفس، بيخلي الواحد ما ياكلش، يقلل اكله قوي ويساعده على انه يعمل رجيم. فبقى نزلوا منه منتج للسكر ومنتج هو نفس الحقنه بس سموها باسم تاني للتخسيس. فجم خدوا الماده دي، الدواء ده اللي هو اسم الماده الفعاله بتاعته دلوقتي هو الاسم التجاري بتاعها. اسم الماده بتاعته الليرا جلوتايد، ودي كل الدكاتره دلوقتي هتلاقي على طول عرفت انا هتكلم عن ايه. الليرا جلوتايد ده موجود في الاجزخانه تحت اسمين زي ما قلنا، معمول واحد للسكر واحد للتخسيس، تحت اسم فيكتوزا ده اللي بيتاخد للسكر وللتخسيس برضو، وتحت اسم كمان ساكسندا. في دول عندنا عربيه زي مصر فيها الفيكتوزا بس، واللي عاوز ياخده للسكر ياخده، واللي عاوز ياخده للتخسيس ياخده، واللي عاوز ياخده لاي حاجه ياخده، لان هو له مفعولات كتيره جدا، بيحمي القلب وكمان بينشط الذاكره وحاجات كتير، ابحاث كلها معموله عليه. في الدول الثانيه موجود الاثنين، موجود الفيكتوزا الحقن دي، وموجود الساكسندا. تمام، الساكسندا اللي هي النوع الثاني منه اللي للتخسيس بس، عاملاه الشركه عشان التخسيس بس، يعني بحيث ان المريض ما يتلخبطش، انت عاوز تخس خد ساكسندا، عاوز تقلل السكر خد فيكتوزا. وفي مصر احنا عندنا فيكتوزا بس، واللي عاوز يستخدم ده للغرضيه. المهم هم بقى المنتج ده طبعا انتاج شركه نوفو، فالاثنين دول قالوا احنا هنجربه ونشوفه هيعمل ايه في الكبد الدهني. تمام، فطبعا ده دواء تخسيس، يعني انت هتحصل على نفس الهدف اللي احنا بنقول عليه، انك انت تخس. هو الدواء ده كله اللي هيعمله انه هيساعدك انك تخس. فجوهم جابوا حوالي 100 مريض، طبعا الشركه بتمول البحث ده، 100 مريض من المرضى اللي عندهم كبد دهني وعندهم مناعه انسولين او بعضهم عنده السكر، وبداوا يدوهم الحقن بتاعه الساكسندا دي، تركيز 1.8 مللي جرام للدكاتره اللي عاوز تعرف التركيز عشان تتكلم عليه للمرضى. وطبعا ما بيبداوش مع المريض بالجرعه دي على طول، بيبدا بجرعه 6 يعني تلت الجرعه، ويبدا كل اسبوع يزود ضعف لغايه ما يوصل للجرعه الرئيسيه، عشان المعده بتاع الواحد بتتعب ونفسه بتغم عليه من كتر سده النفس لغايه ما المريض بيتعود. بعد كده المريض بيخش في حاله من فقدان الشهيه اللي بتساعده يعمل رجيم. طيب احنا بنتكلم بقى على الكبد الدهني، الناس دي مشيت على الكلام ده، جوهم اسئلهم طبعا احنا قلنا بنقيس الاول، اول ما نبدا العلاج بنشوف المريض حاله الكبد الدهني قد ايه، مقياس بالاشعه. بعد 6 اشهر من استمرار العلاج لقوا الناس ديت ما عندهاش كبد دهني، شفيت من الكبد الدهني وراقت من الكبد الدهني والامور ماشيه معاهم تمام. فطبعا نشروا البحث ده في مجله كويسه، ويعني بقى ديت حاجه كويسه جدا للشركه، لان منتجها بقى له كمان استعمال تاني في الكبد الدهني. حاجه تانية كمان عملتها جمعيه اسمها جمعيه الاندوكراينولوجي، اللي هي جمعيه الغدد الصماء. راحت للهند، عشان طبعا الهند يعني انت بشر بقى ما تعدش، فلو عاوز متبرعين وعندهم امراض اي حاجه هتلاقي بالالف، وممكن تبقى يعني تصرف عليهم قليل، لان المريض اللي بيتطوع للحاجات دي انت لازم تديله وجبات، تظبط له تغذيه، تديله العلاج على حسابك، فيعني العلاجات تبقى رخيصه في الهند والكلام. فجابوا حاجه تانية كمان، يعني غير بقى الليراجلوتايد والفيكتوزا اللي معمول في الدنمارك، وانا نسيت اقول السعر بتاعه عندنا في مصر، يعني الكورس غالي، هو غالي لمعظم الناس يعني،
الحقنة أنا سألت على سعرها ب 875 جنيه وتقعد حوالي أسبوعين، يعني أنت اضرب في 2 بقى، ده علاج الشهر. فده عيب، وطبعا عيب كبير جدا إنه هيبقى مش في متناول كل الناس إنك تصرف لك حوالي 1850 جنيه على علاج عشان تعالج السمنة وتخس وتعالج الكبد الدهني. يعني ده برضو مؤثر على ناس كتير، لكن معظم الناس في استطاعتها، ومو في ناس عندها تأمين صحي كتير وبتجيبه على حساب الدولة والموضوع بيمشي معاهم سليم 100%، سواء كان للسكر او للكبد الدهني او الحاجة دي ممكن يجيبوا على حساب الدولة. جماعة بقى بتوع الهند، جمعية الغدد الصماء، اسمها جمعية الاندوكراينولوجي اللي هي جمعية الغدد الصماء في الهند، مولت بحث كبير جدا على المرضى اللي عندهم سكر. يعني ده خاص بناس عندهم سكر، جابوا برضو عدد كبير من البشر اللي عندهم سكر وعندهم كبد دهني. يعني البحث ده والدواء ده اللي هقوله دلوقتي اتعمل على ناس عندها كبد دهني وعندها سكر. يعني انت لو عندك كبد دهني بس انسى بقى، مالكش دعوه بالموضوع ده. لازم يكون لا قدر الله دخلت في مرحله السكر، كبد دهني وسكر. ففي دواء طالع جديد، يعني مترخص جديد، اسمه امباجليفلوزين. امباجليفلوزين عيله جميله جدا وبيشتغل بطريقه حلوه قوي قوي قوي، طريقه يعني ما بيشتغلش على البنكرياس ولا انسولين ولا دعوه بالموضوع ده خالص، ما بيرهقش البنكرياس، بيشتغل على الكلى. ربنا عامل حاجه في الكلى انها لحد كبير جدا تمنع خروج السكر في البول. طول ما انت سكرك مش عالي قوي لغايه ما يعدي حاجه اسمها 180، تمام، يعدي 10 في دول بتقيس تاني، يعدي 10 او 180 اللي عندنا في مصر. لما يعدي الرقم ده يبدا يخرج في البول، قبل كده لا يمكن السكر يخرج في البول، بيفضل الجسم محتفظ بيه. طب امال ده السكر ده ماده بتدوب في الميه، ليه ما بيخرجش مع البول والبول ده ميه؟ بيخرج. ازاي بيخرج؟ الكلى بتطلعه من الانبوبه بتاعتها وبعدين تدخله تاني، ترجعه للدم تاني، تقول لك لا ممنوع انت تدخل، ممنوع انت تخرج مع البول. بتعمل عمليه معجزه يعني اعجازيه، ان ماده شديده الذوبان في الميه لا يمكن تخرج مع الميه بتاع البول. ايه اللي بيحصل؟ اول ما تخرج من في تجويف الكلى تروح الكلى مرجعاها للدم تاني ومطلعه بدلها الملح، ملح الصوديوم، فتطلع صوديوم املاح، تخرج املاح في البول وتدخل بداله الجلوكوز ترجعه لك تاني. طبعا الحكايه دي في انزيم بقى هو اللي شغال على الايه، على المضخه دي، يرجع الجلوكوز ويطلع بداله ملح الصوديوم، والدنيا ايه شغاله تمام التمام. جوه بقى جماعه الباحثين قال لك طب ما احنا نوقف الانزيم ده بالدواء الامباجليفلوزين ده اللي اسمه جارديانز، تركيز 10 مللي جرام، بيدوا قرصه كل يوم، بيوقف العمليه دي. فالجلوكوز يخرج للبول معظمه ما يرجعش، فانت بقى عندك جلوكوز مرتفع في الدم، هنخرجه في البول. نمنع الطريقه دي ان كل ما يزيد يخرج في البول فيقل في الجسم. فالدواء ده ماشي مع ناس كويس، ولقوه كمان عشان بيخرج ملح، تمام، بيخفض الضغط جدا وبيحمي القلب. لقوا كمان جمعيه الاندوكراينولوجي دي، جمعيه الغدد الصماء، انه بيعالج الدهون بتاعه الكبد، بيقلل الدهون بتاعه الكبد. ومش بس عشان الدكاتره اللي بتسمع، مش بس يا دكاتره الامباجليفلوزين، مش بس دي، العيله كلها، العيله اللي اسمها SGLT2 اللي هي سجلت 2 اللي هي عيله وقف الصوديوم جلوكوز دي، تمام. العيله دي عيله موجوده، كل عيله الجليفلوزين، اي حاجه امباجليفلوزين كله جليفلوزين ده، العيله دي كلها بتشتغل بالحكايه دي. فانت تاكد ان ده وغيره. جمعيه الاندوكرينولوجي مولت البحث واكتشفوا ان هو في خلال شهور معدوده بيقلل خالص دهون الكبد وبيعالجها، تمام. فاوصت باستعماله بس لمرضى السكر فقط، عشان ده طبعا بيخرج السكر من الجسم، فلو واحد طبيعي خده هيهبط عنده السكر ويهبط عنده الضغط ويتعبه، يعني هيحس بهبوط شديد. حتى بعض مرضى السكر يعني بيحسوا بهبوط لما بياخدوه، فالدكاتره بتضطر تغيره، لكن اللي بيستحمله خلاص. وراجعه تاني بقى، علشان انا عارف ان الحلقه دي مليانه وطويله ومليانه ادويه والكلام ده. احنا قلنا في ادويه وعلاجات الدكاتره بتديها، ارجع عليها عشان بس ما اطولش. في ابحاث مكتشفه حديثا، اثنين العلماء بتوع الجماعه بتوع الدنمارك، ان ماده الليراجلوتايد اللي اسمها فيكتوزا او ساكسيندا، ودي حقن
هتلاقيني حاطط لك فيديوهات هنا بتبين استخدامه ازاي. دي حقن، دي مش انسولين، دي حقن كده ماده، حقن زي اي حقن بتتاخد تحت الجلد، شكه بسيطه كده تحت الجلد، بتتاخد بتركيز من 1.2 ل 1.8 علشان تعالج الكبد الدهني. يا دكاتره الساكسندا والفيكتوزا بيعالجوا الكبد الدهني، ادوه للمرضى بتاعه، بيتاخد للناس العاديين للتخسيس، بيتاخد للناس اللي عندهم مناعه انسولين، بيتاخد للناس اللي عندهم سكر. كل دول لو عندهم كبد دهني ادوه لهم ومفيش اي مشكله، ما تقلقش. في كمان الجارديانز يا دكاتره، الجارديانز اللي هو الامباجليفلوزين، الراجل ده اللي بيخرج جلوكوز والسكر في البول ويمنع او يقلله في الجسم. ده كمان يا دكاتره بيعالج الكبد الدهني بشهاده جمعيه الاندوكراينولوجي، جمعيه الغدد الصماء، تمام، اللي هي مسؤوله بقى عن امراض السكر والحاجات دي، لان كلها اسمها امراض غدد صماء اللي هي السكر النوع الثاني. ده كلامنا عن الحلقه النهارده، وما زلت انا بوجه اخواتي والناس كلهم، يا جماعه احنا لو خسينا وزننا، كل ما نخس وننزل للوزن المثالي، الوزن بتاعنا، اعمل كيتو، اعمل منخفض السعرات، اعمل اي رجيم، ارجوك خس. مش هيجي لك سكر، مش هيجي لك كبد دهني، الامراض دي كلها هتبعد عنا. وشفاكم الله، والى اللقاء في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.